بسم الله الرحمن الرحيم. أحلام أو رؤى السيد البدوي. ربما يستغرب بعض الناس من ذلك العنوان، لكن هنجد أن ترجمة أو سيرة السيد البدوي مليئة بالمنامات، وسأبدأ بأغربها أو أعجبها، يعني كأنه يعني تمثيلية عجيبة، فاسمعوها وحكموا القواعد التي تعرفونها في الإسلام. يعني أنا لن أسبق بالكلام على هذا المنام، لكن اسمعوه أولا وبعدها بينوا ما تقولون فيه. بتحكي بعض الكتب المنام ده أورده صاحب طبقات الشعراني، وأورده أيضا المناوي في الكواكب الدرية وغيرهم. بعضهم أورده مختصرا أشار إليه، لكن التفاصيل موجودة في بعض الكتب. الخلاصة قالوا إنه السلطان أحد سلاطين المماليك، حكاية حلوة يعني، أو بمعنى مسلية، مش معناها حلوة شرعا لكن مسلية. السلطان حسن ابن محمد قلاوون أحد المماليك بنى مدرسة في القاهرة أمام قلعة الجبل، مدرسة كبيرة، وأراد أن يعني يعمرها وأن ينتدب لها عالما كبيرا. المهم نصح بالعلامة ابن اللبان، شمس الدين محمد ابن اللبان، قضاة دمشق، فأرسل له، وجاء فعلا ابن اللبان حتى يستلم أو يدرس في تلك المدرسة. فجه وصل قريبا من العشاء، فصلى بالناس صلاة العشاء، واستقبلوا قاضي القضاة المصري، وهو ابن اللبان المفروض أنه قاضي قضاة دمشق. فالمهم وبعد صلاة العشاء خرج سويا ابن اللبان قاضي دمشق أو قاضي قضاة دمشق وقاضي قضاة مصر، فخرج يمشيان، وهما يمشيان فسمع رجلا من أتباع السيد البدوي اللي هم بيسموهم الأحمدية يقول: السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أحمد يا بدوي. فلم يعجب الكلام الإمام أو العلامة ابن اللبان، قال: هذا يسوي بين البدوي وبين رسول الله. فحاول أن يهدئه قاضي قضاة مصر، فلم يهدأ، وأمر بتأديبه أو تعزير الفقير أو الرجل الأحمدي اللي قال السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أحمد يا بدوي. المهم فعل ابن اللبان، عز الرجل وأدبه، وجاء في تلك الليلة، رجع إلى المدرسة إلى غرفته ونام. في المنام فرأى أن سقف الجامع انشق، ونزل رجلان، رجل عند رجله ورجل عند رأسه، كأنهم يعني تلميح إن هم ملائكة، بس ما قالوش في القصة. فيقول أحدهما للآخر: ننزع منه العلم والإيمان، والآخر يقول له: لا، ننزع منه العلم والقرآن ويبقى الإيمان. فهزاه، واحد من يده واحد من رجله، فبعدها استيقظ ابن اللبان فزعا، وأراد أن يجرب نفسه، فلم يجد شيئا من المعلومات، حتى الفاتحة لا يذكرها، الشيء العجيب. فالمهم كان اقترب وقت صلاة الفجر، فالناس الصلاة أقيمت، وطلبوا منه أن يتقدم ليصلي، لأنه هو إمام المدرسة وصلى بهم العشاء، فاعتذر ببعض الأعذار، فاعتقدوا أنه جنب أو شيء فتركوه. ثم ذهب إلى قاضي القضاء المصري واشتكى له المصيبة التي وقع فيها. قال: شفت أنا حصل لي كذا كذا كذا، ولا بد يعني. قال له: خلاص أحضر لك الفقراء الأحمدية عندك حتى تعتذر لهم. قال: لا، أنا أروح لهم. فذهب إليهم في رباطهم أو في مكانهم، المهم يعني، فذهب ليعتذر لهم حتى يرجع إليه العلم والقرآن. راجل ما عادش فاكر حتى الفتحة.
فالمهم فلما ذهب إليهم أول ما دخل فكبيرهم أو أكبرهم قال لماذا أوقعت نفسك في هذا؟ ليس بيدي. كأنه يعني برضه كأن الراجل عرف الغيب يعني، أو ما تعرفش عرف إزاي، برضه جاله منام ولا فلما دخلوا عليه فقال يا محمد أو يا ابن اللبان ليه عملت في نفسك كده؟ تمام؟ ليس بيدي، يعني ليس في يدي حل ولا ربط، يعني كأنه فهم كل حاجة وكأنه الوحي بينزل يعني. فاذهب إلى سيدي ياقوت العرش في الإسكندرية. الكلام ده كان المفروض في القاهرة، وياقوت العرش يعني أحد الصوفية المشهورين، وموجود له قبر في الإسكندرية. فالمهم قام يسافر ابن اللبان ومعاه قاضي القضاء المصري إلى ياقوت العرش في الإسكندرية. فأيضا لما وصل على طول برضه ياقوت العرش عارف المسألة، فقال له يعني لماذا أوقعت نفسك في هذه الورطة العظيمة يا ابن اللبان؟ قال أنا أعتذر كذا كذا. المهم وبخه أو شد عليه، والقاضي القضاء المصري يعني اتحايل على ياقوت العرش كذا كذا. قال طيب الآن ده كلام ياقوت العرش لابن اللبان، الآن توضأ وادخل ادخل صلي في الخلوة. قال ما انت عارف معيش حتى الفاتحة. قال له اذكر الله وسبح، يعني زي الأعجمي اللي هو لا يحفظ الفاتحة. فدخل الخلوة وبقي عدة ليالي وهو يتعبد بيتوب بقى. فالمهم في الليلة الثالثة رأى في المنام، وده الشاهد بقى اللي احنا شغل المنامات. علشان كده نحن في تلك القناة دائما نحاول أن نؤصل نبين القواعد التي تقبل على أساسها الأحلام أو المنامات أو ترد، لأنها تستخدم استخدامات خطيرة ومنها هذا. فالمهم يعني يزعمون في تلك القصة أو الحكاية إن ابن اللبان لما نام بعد 3 ليالي وهو يتعبد يعني كأنه يتوب، فرأى النبي صلى الله عليه وسلم في المنام وهو جالس على كرسي من نور، وحوله الأنبياء والمرسلون كلهم حوالين أو عن يمين النبي وشماله على كراسي من نور، وبين يديه من؟ السيد البدوي. بين يديه من؟ السيد البدوي. شوف بقى. وبعدين النبي بيقول له يعني لأجل خاطري يا أحمد طب نفسا عن ابن اللبان، يعني النبي. طب ده كلام يا جماعة، جعلت النبي يتشفع عند البدوي علشان يعني يطيب خاطره من ابن اللبان؟ طب خاطرا عن وسامحه. ثم التفت إلى ابن اللبان وقال لا تفعل ذلك مرة أخرى، فكل الأولياء بعض الأولياء من تحت جناح الأيمن وبعضهم من تحت جناح الأيسر، وأحمد من تحت جناح الأيمن، فلا تعد لذلك. فقام ابن اللبان من المنام يعني، وبعدين خرج حتى يخبر ياقوت العرش، المفروض ان هو في المكان اللي فيه ياقوت العرش، فوجدوا بره. فقال له شفت انا سقت على احمد البدوي وعلى السيد البدوي كل الاولياء، ما قبل شفاعة احد منهم الا حتى الا شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلا تعد لذلك وقد رأيت بنفسك. قال نعم. قال اذهب الآن إلى صندوق سيدي أحمد، يقصد قبره اذهب هناك ويعني طوف حوله، ويعني ابقى عدة ليالي هناك حتى كأنها يعني تتم التوبة. المهم ذهب إلى هناك وبقي عدة ليالي يعني يبيت عند رجل السيد البدوي، ما أعرفش هم عارفين ناحية رجله من ناحية راسه. المهم يعني فالمهم حتى جاء في الليلة الثالثة أو كذا، فرأى البدوي في منامه، فقال لا تعد لمثلها، يعني بقى ده المنام الأخير اللي هيعود له بعدها العلم والقرآن. قال يا ابن اللبان لا تعد لمثلها، فلولا جدي
لسلبتك الإيمان، فلولا جدي لسلبتك الإيمان، أو لولا رسول الله لسلبتك الإيمان. فقام ابن اللبان من المنام وجرب نفسه في القرآن وفي الفاتحة وكذا ومش عارف ايه، فوجد انه ايه، انه عادت اليه معلوماته، فارتاح وانبسط وكلام زي كده. وبعد كده ايه، تاب، ما عادش يتعرض للأحمدية. وهكذا البدوي معاه من تلك الأحلام. في ترجمته أيضا في طبقات الشعراني انه هو كان في فاس، ولد في فاس، وإن والده تحرك به بناء على منام، لأنه رأى في المنام إنه إيه، اذهب إلى البيت الحرام. وبعدين فذهب به عنده 7 سنين. وهناك إنه جاء أيضا المنام لأحمد نفسه، قال اذهب إلى مشرق الأرض ثم مغربها ثم إلى طنطا اللي هي طنطا، فإن هناك مقرك وهناك مركزك وهناك تربي رجالا، إلى آخر تلك الحكايات. طيب ده يا جماعة، يعني بالله عليكم هذه المنامات يعني كيف نصدقها وماذا نصنع فيها، وكيف تكون الموازين في ضبط الأمور لو أصبح السيد البدوي بينزع الإيمان وبينزع القرآن وبينزع حاشا، وجعلتم النبي صلى الله عليه وسلم يعني أدنى منزلة حتى أنه يتشفع عند البدوي، حاشا الله. في أمور يا جماعة الخير يعني ممكن تعدي، وفي امور عامله زي الصدمه، زي اللي بيسموها شوك، يحصل له صدمه. فالله يكرمكم لا تصدمون بتلك المنامات. نسال الله سبحانه وتعالى ان يصلح احوال الجميع، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.